السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيت أن أوجه كلمة إلى الصوفي القبوري المدعو أيمن السلحدار. حابة أقول له يا أيمن، أنا كنت أتابع قناتك ولكن اكتشفت حقيقتك من موقفك المخزي لما حزنت لسقوط نظام طاغية الشام بشار الأسد، وظهرت لي حقيقتك. وصراحة إذا قالوا عن الثورة السورية أنها الثورة الكاشفة والفاضحة، نعم، أنت والشبيحة الجزائريين اللي داخلين على قناتك مؤيدين للأسد. أحزنكم سقوط ولد أنيسة بشار اللي كان يستهزئ بالذات الإلهية ويجيب نكت على الله ويستهزئ بذات الله، وأبوه المقبور حافظ يضحك ويتقهقه. أحزنكم سقوط الجيش العلوي اللي كان يكتب على الجدران يسقط ربك وما بيسقط الأسد، أستغفر الله العظيم. يكون لعلمك النظام الأسدي كانت عداوته مع الله سبحانه وتعالى قبل أن تكون عداوته مع الشعب السوري، ولهذا السبب الله سبحانه وتعالى سخر الصهاينة تسخير حتى يقصفوا الأسد ويقصفوا ميليشياته الإرهابية التي أهلكت الحرث والنسل. بينما ولد أنيسة بشار الجبان ابن الجبان حتى رصاصة واحدة ما أطلقها على إسرائيل، صار لسنين وسنين وهو يحتفظ بحق الرد، بس فالح يقتل في النساء والأطفال والمدنيين العزل. والآن بعد ما انتهوا جماعتك جاي تقول إنه سوريا حصل فيها تدخل خارجي وتدخلت فيها أمريكا وإسرائيل والكيان طيب يا أيمن السلحدار، ما سيدك بشار هو جاب 33 ميليشيا، 33 ميليشيا جابهم، ميليشيا زينبيون وفاطميون وحزب الشيطان والحشد الشعبي. ليش هذه الميليشيا ما أطلقت رصاصة واحدة على إسرائيل؟ جايين من كل مكان يحاربوا الشعب السوري في بلاده. أحب أقول لك يا أيمن السلحدار أنه أنت وأمثالك لا يمكن أن تعيشوا بدون إسرائيل. الكيان هو بالنسبة لك الأكسجين اللي أنت بتتنفس منه. ليش؟ لأن الكيان إذا زال وانتهى راح نشوف أمثالك يا أيمن السلحدار، ونشوفك أنت تطالب مطالبة بإنشاء وخلق إسرائيل جديدة عشان تظهر نفسك أمام الناس أنك ممانع ومماتع. جماعتك وإخوانك فرقة الأحمدية القاديانية عايشين في إسرائيل من أحسن ما يكون، وانت أكيد عارف إخوانك اللي في إسرائيل. وأنا أحذر متابعينك الجدد اللي مش عارفين حقيقتك، احذروا هذا الشخص فإنه بوق من أبواق المخابرات الأسدية. قلت يا أيمن السلحدار إنك مش مع بشار الأسد، كذاب، لأنك سعيت لتشويه سمعة الثوار السوريين ونشرت الإشاعات المسيئة والمغرضة عن الثورة السورية، وشفت لك فيديو بعنوان الأسد في الأرض المحروقة وتكلمت فيه أن الأسد يصنع المعجزات، وكان شكلك فرحان ومبسوط باللي عمله الأسد بالسوريين في الفيديو اللي نشرته. ادعيت انك سني من اهل السنة، وانا اقول لك كذاب، لانه وصل فيك الوقاحة والفجور ان تؤيد الدجال الرافضي المدعو ذو الفقار المغربي اللي بيسب امنا عائشة، وتقول انك تقف معه وتؤيده امام الله وان كلامه منطقي وعلمي. اللي بيسب امنا عائشة عندك كلامه منطقي وعلمي، حسبي الله ونعم الوكيل. تتبجح وتتفلسف عن القضية الفلسطينية وهو حق يراد به باطل. وطبعا أهل غزة نسأل الله أن يكون معهم صاحبا وناصرا ومعين، ولكن أحب أقول لك أن القضية الفلسطينية لا تقارن بالقضية السورية. ليش؟ لأن القضية الفلسطينية هي حرب براجماتية مادية متعلقة بشوية أراضي محتلة. مصير الفلسطينيين إن شاء الله راح يستردوا أراضيهم، ومصير كل مستوطن يروح بلاده. لكن حرب سوريا غير، حرب سوريا غير عن كل الحروب، لأن حرب سوريا حرب سماوية، هي حرب ما بين الكفر والإيمان، وحرب ما بين الشرك والتوحيد، وحرب ما بين المؤمنين وما بين أبناء الشياطين. وهذا اللي احنا شفناه وعايشناه مع السوريين سواء في الواقع أم في وسائل الإعلام المختلفة. وأرض سوريا هي مثل المنخال اللي ينخل ويميز الخبيث من الطيب، مثل ما كشفتك وكشفت أمثالك يا أيمن السلحدار. ولهذا السبب
أرض الشام كانت مستهدفة من أبالسة وشياطين الإنس المتمثلين في عائلة الأسد، الذين سعوا إلى نشر الإلحاد وإفساد عقيدة السوريين حتى تصدوا لهم رجال الله وأبناء الشعب السوري اللي ضحوا بدمائهم حتى استرجعوا بلادهم من هذه السلالة الشيطانية الإبليسية المتمثلة في أسرة الأسد. أما قولك أنه إخوانك الشيعة هم أهل المقاومة والممانعة، أنا أحب أبشرك أنه الشيعة فتحوا بغداد مرتين، مرة بقيادة بوش ومرة بقيادة هولاكو، بينما أهل السنة أهل التوحيد فتحوا القدس مرتين، مرة بقيادة صلاح الدين ومرة بقيادة عمر بن الخطاب، والمرة القادمة ستكون بقيادة أبناء التوحيد. كل ساعة أنتم ردادين أنه سوريا ضاعت وسوريا سقطت ودخلت في نفق مظلم. نعم، سوريا في نظركم ضاعت لأنها عادت إلى أهل السنة، عادت إلى أهل التوحيد وسقطت من أيدي الملحدين العلويين. نعم، هذا اللي محزنكم. وسبحان الله، أنتم يا معشر الصوفية تتفقوا مع الشيعة وتتفقوا مع الأمريكان وتتفقوا مع اليهود، كل من يكره المسلمين تتفقوا معه. وصل بكم الأمر يا معشر الصوفية أنكم وضعتم يدكم بيد جورج بوش الابن اللي قال نريد إسلاما أمريكيا على الطريقة الصوفية، وحتى كنتم مدعومين من نظام حافظ الأسد وبشار، كنتم مدعومين لتكونوا رأس حربة ضد أهل التوحيد. وكان المجرم حافظ الأسد لما أطلق فتوى لنزع الحجاب من رؤوس السوريات رغما عنهن، جماعتك الصوفية أصدروا فتوى بأنه هذا في مصلحة الوطن ومصلحة المواطنين، وأي جريمة كانوا يرتكبوها آل الأسد كانوا الصوفيين يطلعوا لهم الفتاوى، ومنهم الشيخ المقبور البوطي اللي شبه جيش الملاحدة العلويين، شبههم بالصحابة وحاشا الصحابة منهم. وأنا متأكدة يا أيمن السلحدار أنك شفت المآسي اللي حصلت في سجن صيدنايا والجرائم اللي ارتكبت فيها، ولكنك شفتها والتزمت الصمت. يحيى السنوار خرج من السجون الإسرائيلية وعنده ذاكرة حديدية، بل ويتكلم اللغة العبرية بطلاقة، بينما القلة القليلة اللي نجوا من سجون المخلوع بشار أصبحوا بلا ذاكرة، بلا وجدان، بلا إحساس. بينما المخلوع بشار ما خلى ولا منظمة إنسانية تفتش السجون الدموية اللي عنده. نصيحتي لا تتدخل في الشأن السوري، أنت ما عانيت اللي عانوه السوريين ولا شفت اللي شافوه. مش أنت يا أيمن السلحدار اللي أخذوا مرتك وهتكوا عرضها قدام عيونك؟ مش أنت اللي أخذوا ابنك وتو صغير دخلوه السجن وقعدوا يشبكوه بالدبابيس؟ مش أنت يا أيمن السلحدار اللي دخلت غرفة التكبيس وغرفة الأسيد؟ فرجاء لو سمحت خليك في بلدك وفي رئيسك. أنتم الآن غاضبين وحزينين في الوقت اللي السوريين فيه فرحانين بنصر الله. يعني بالضبط مثل ما قال رب العالمين: إن تمسسكم حسنة تسوءهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها. وأما بالنسبة لكلامك عن الجولاني وما أدراك ما الجولاني، أحمد الشرع اللي قلت عنه أنه السفياني وأنه حفيد يزيد بن معاوية وأنه راح يشعل فتنة ويقتل ويبقر البطون وغيرها من الدعايات اللي طلعتها أنت وجماعتك، أنا راح أجيب لك الخلاصة من الآخر. أنتم يا معشر الصوفية القبورية، كل شخص لديه عقيدة توحيدية خالصة ونظيفة يخيفكم ويرهبكم، لأنكم أهل خزعبلات وبدع، ما تحبوا أهل التوحيد أبدا. وبالتالي أقول لك المشكلة فيك يا أيمن السلحدار مش في الجولاني. الظاهر الجولاني ما خلاك تنام الليل. وسبحان الله، أهل التوحيد ينطبق عليهم قوله سبحانه وتعالى: لأنتم أشد رهبة في قلوبهم من الله. تخافوا أهل التوحيد أكثر من خوفكم من رب العالمين. والجولاني له الفخر أن يكون حفيد بني أمية، أهل العلم والتحضر والرقي اللي كانت خلافتهم الأموية منارة لكل العالم. والجولاني كشخص منظم صاحب علم أصدر قرارات منها منع الفوضى والتكسير، طلب أن يوم الجمعة يوم احتفال بالناصر، أصدر قرار أنه يكون سجن صيدنايا متحف للزوار، وفي قرارات جديدة راح يجيبها الجولاني لأنه هو شخص صاحب علم مثل أجداده الأمويين أهل العلم. أما
أحفاد الحسن والحسين ما جابوا لنا إلا الجهل والتخلف والقمل والصيبان في كل مكان. وبالمناسبة عندي ملاحظة عن صديقك اللي استضفته وجاب روايات عن الجولاني أنه هو السفياني وحفيد يزيد وأنه سيبقر البطون ويقتل. لفت انتباهي في آخر اللقاء أنه قال أفضل اللحظات عنده لما يعتكف في حضرة الحسين. سبحان الله، يعني أصنام وتماثيل آل البيت أدمنتوا عبادتها. يعني أنتوا يا الصوفية وإخوانكم الشيعة لا خليتوا قبر ولا خليتوا جمجمة ولا خليتوا هيكل عظمي إلا وعبدتوه وصليتوا له وركعتوا له. حتى المقابر بتسافروا سفر وتقطعوا التذاكر عشان تحجوا لمقابر الميتين. الله سبحانه وتعالى مش موجود في حياتكم، الواحد الأحد ليس له وجود في حياتكم إلا ما رحم ربي. أخيرا أقول لك يا أيمن السلحدار، نصيحتي لك لوجه الله اعتزل اليوتيوب، لأن قناتك ما فيش منها فايدة، لأن كلها على بعضها عاجل الدجال، يوم القيامة، الحرب العالمية، مدري إيش، عاجل. مثل ما حكيت لك أنت من المرجفين في الأرض، ما فيش عندك شغلانة إلا هذه. شغلتنا الدجال آخرتها أنت بكلك طلعت دجال وقناتك دجالية وقناة مهتمة بعلوم ما وراء الطبيعة اللي هي طبعا السحر والشعوذة. وبالمناسبة عندي لك معلومة، هل تعلم أن كتاب شمس المعارف اللي حكيت عنه، هل تعلم أن مؤلفه أحمد البوني هو صوفي؟ هو صوفي مثله. وهل تعلم أن أكبر ساحر في السودان اللي هو حامد آدم لما سألوه شلون تعلمت السحر قال تعلمته عن طريق الصوفية. شفت؟ عرفتوا يا أهل الصوفية أنكم أهل بدع، والصوفية هي طريق الشركيات والعياذ بالله السحر والشعوذة إلا ما رحم ربي. أخيرا أبارك لإخواني من أبناء الشعب السوري، أقول لهم ألف مبروك، ولا يهمكم هؤلاء المهولين والمرجفين أمثال السلحدار اللي إحنا في اليمن نقول عنهم مثل مشهور يقول رسول الويل يعلم الغيب، وهذا السلحدار هو رسول الويل والويلات. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.